يا مساء الفل عليكم يا حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ بصوا بقى عاملين بقى حلة محشي عجيبة جدا. بصوا الجمال بتاعها. احنا عاملين ايه؟ مش هقول لكم دلوقتي الا لما تشوفوا ايه الحلة، بس ما يعني ربنا يستر ما يكونش ايه لازق في ارضية الحلة من تحت. انا عاملها فرشة حلوة قوي، بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر. يا جماله يا جماله يا جماله يا جماله. دي الفرشة اللي انا كنت حاطاها، بصوا حتى الحل يعني مش محروقة ولا حاجة، الحمد لله. طلعنا بصوا تورتاية رز، وعملنا شوية بتنجان جنبيها كده، وكم طماطمايه حشيناها. بصوا دي الفرشة بتاعت الحلة اللي انا حطيتها، وحطيت الطماطم عليها. احلى تورتاية محشي، احلى تورتاية محشي يا جماعة. بصوا الجمال. وايه مش قادرة اقول لكم، الخلطة رهيبة رهيبة. ايه رأيكم ما تيجوا يلا على المطبخ ونشوف احنا عملناه ازاي؟ يلا. انا معايا كرنبايه كده، حسب ما تجيبوا بقى، كبيرة صغيرة براحتكم. انا جايباها حلوة في المعقولة. فصصناها كده قطعناها اهيت. هحط كل حبة كده في حبة، يعني كل كام ورقة كده. وهنسلقهم. هنلقتي على الحلة، وهنخدع واحنا بالمرة واحنا بنسلق الكرنب. معايا حطيت نص كوباية زيت، وحطيت بصلتين كبار. ادي المية اللي هنسلق فيها الكرنب اهيت. هنحط بقى تكة كده من عندي. دول فصين مستكة صغيرين، فصين انا هما، بس الكاميرا مكبراهم شوية. كتر المستكة بتمرر، خلي بالكم. هحطها مع البصل. هحطها مع البصل. احنا كده بنسلق الكرنب. البصل انا بدبله بس ما بحمرهوش. انا مش بحمر بصل ولا توم خالص. عصرت الطماطم وحطيت برضو، مش هنقول الطماطم قد ايه، كيلو 2 كيلو ممكن تعملوا ما شاء الله يعني كتير. حطيت انا شوية، حطيت معلقتين ملح ومعلقة سكر كبيرة، ايوه معلقة سكر كبيرة. سلقنا الكرنب، وبنقطع الكرنب. قطعوا التقطيعة اللي تريحكم، انا اسهل طريقة ليا بايديا، مش على القرمة كده، اسهل طريقة. بصوا بقطعها الورقة طويلة، وبلف صباع صباع، وبقطع الباقي. يعني ممكن نقطعه كده 4 صغنن على قد الصباع، كل واحد براحته. انا يعني اتسبكت شويه، حطيت الرز عليه. انا بشوح الرز، بشوحه ليه؟ عشان انا ما بعملش المحشي، ما بسويهوش كله. بحشي على قد الحله اللي هناكلها، وبحشي التانية وبحطها في الفريزر. فرشنا الارضيه، وحطيت عليها طماطم. نقطع الخضرة، الشبت وبقدونس وكزبرة. الخضرة اللي انا طلعتها مش هتترمي، لا مش هنرميها، هوريكم نعمل بيها إيه. هنحط كده الخضرة. انا بشوح الرز اللي هو ربع سوا، يعني مش نص، لا ربع سوا. هنقطف كام كده، دي حزمة هي، هناخد منها شوية نعناع فريش كده اهوت، وهنقطعه وهنحطه. انا بعمل بقى، بعمل الحلة اللي انتوا شفتوها دي كده بناكلها، وبنسويها وجنبها البتنجان، فهيقعد عندي يومين. انا التاني بحط بقى في الفريزر. حطيت معلقه كمون اهيت، ومعلقه قرفه صغيره، ومعلقه شطه صغيره، حسب الرغبه الشطه. وقلبنا الخضره. مش هينفع ان انا احشي وهي سخنه كده بس. بص بقى، احط حبه حبه كده في صينيه او في طبق، عشان ما بوظش الرز. قد الرز فاض مني ولا حاجه، ما يبقاش انا ايدي جت عليه وبوظه. بصوا انا بحشي ازاي بايدي، وفي ناس بتحشي على الترابيزه كده اهو. بصوا الصباع ما شاء الله اهو. ادي دي الخضره اللي انا قطعتها، العروق من الخضره حطيتها في ارضيه البتنجان. وهنحشي البتنجان بقى، بصوا اهو. انا ما بحشيهوش يعني 3/4 كمان، لا انا بحشيها نصها، البتنجان نصها. عشان لما تيجي تستوي تلاقي الحبايه من جوه مفلفله، مش مكبوسه ومعجنه من جوه، لا. بصوا اهي نص البتنجانه، بصوا عامله ازاي اهي. دي كلها فاضية. لما بتيجي تستوي وتاخد راحتها، بتبقى مفلفلة كده وحلوة. أنا بقول لكم بشوح الرز، عشان الرز ما بيتشوح ويتحط في الفريزر ما بيبشلش مش عارفة، مش يعني مش بيتفتفت. أنا مش عارفة أقول لكم يعني أوصلها إزاي، بس يبقى مش بيتفتفت. يعني لو قعدت شهر في التلاجة مش بيبوظ المحشي. أنا بعمله كده على طول. أو أنا حشيت البتنجان وكم طماطمية، وأدي حلة المحشي. والباقي انا هحشيه بقى براحتي، واشيله في التلاجة. انا شويه صلصه دولت شايلاهم برضو من الصلصه، تغذيه المحشي. احط شويه على الوش كده اهوت، وبحط كمان شويه على البتنجان. بيديها طعم حلو قوي قوي على فكره. ايه
حطينا هنا وهنا كده. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ادي ايه الشوربة اهيت. طبعا الشوربة غليانة، انا غلياها. هنحط بقى ايه عليها اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. بص، في ناس بتخاف تعمل المحشي تسقيه وتقولك بيفك مني. عشان ما يفكش منك هقولك حطي طبق، عشان لو انتي بتخافي يعني. انا يعني قليل قوي حطيت الطبق اهو. هتحطي طبق كده وتسقي عليه وتستوي. اول ما يتشرب هتشيلي الطبق، تشيلي الطبق منه ويكمل سواه. ولو حسيتي ان الشوربه بتاعته، انا بص يعني بسقيه وبخلي عقلتين صباع ناقصين. ولو عجن منك ولا حاجه حط رغيف عيش طري. الرز عجن منك ميته جت زياده حط عيش برضه. ادي المحشي خلص اهوت، استوى والحمد لله. هتتابعوني على اليوتيوب والفيسبوك والانستجرام والتيك توك يا حبايبي. بصوا الجمال، احلى حله رز، احلى حله محشي والبتنجان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.